كنا نتمنى هذا القدر. هذا هرتان فتان صافي مقا كذا انا كنغبر برا. الحمد لله هذه فتح به الله يجعل البركة باللطف يا ربي نضرب باللطف فيما غير ما يستر حال يا والله يجعل البركة. هم غادي درسو جسمك نوال ورسي جسمك تكورا. صافي السلام عليكم. الناس كي هردان هذا كيف تقريبا الناس كل كسبت هذا كيف الى غير بغي من استغفار تقريبا يخفى ولا كيف ولي يهردان 18 نهرتي. اي فلوس خلاص فلوس كان 40 وفلوس. هذه سيرات كيش ندير سي اللي سير وردا مودن هذا سكر بين الثاني صافي الله يجعل البركة. لا الله تا انا بالله غير دوار نتو الزونطان هذيك الزونطان كله هاتي ندير غير اخت بقيت ونتسكن خرجت ان شاء الله. لا اله الا الله يرجى في الله به بن محمد صديق. ننسى غيضات غصمي درا داركيس ننسى غيضات الله يرحم والدين اراكي نتطلب المسؤولين تيغقل هذا خشكي ماني غير نتسكن واخا الدار إن خشكن واخا غير تخزنت واخا الله يرحم الوالدين دارنا التربية حرا دار الشهر غير كان الله يرحم الوالدين انطو يضرا بزاف هذه تزرع مسيويه النون الله يرحم الوالدين. السيد راه خالي راه ما تيسمع ما والو راه طاحت عليه الدار راه ما عنده فين يسكن مازال راه دابا غادي يدير كيطونها برا راه ما بقى عنده حتى شي حاجة ما بقى عنده لا غنم لا دجاج لا حتى شي حاجة راه بقى غير زاوي دابا غيخرج برا حالة الله وصافي. المهم تنطلبوا الناس في سيدنا يتعاونوا معنا وصافي يتعاونوا مع هذا السيد هذا خالي راه في الزونطان به صديق راه طاحت عليه الدار ما عنده فين يسكن مازال راه ما بقى والو عنده راه عنده التربية عند ولده راه ما بقى عنده فين يبات يباتوها في الخلا اليوم ما كاين حتى شي كيطون ما طلع علينا حتى شي واحد لا مسؤول لا حتى شي حاجة ما طلع عليهم حتى شي واحد. والله دايما خير ربي تبارك وتعالى اتنيران مراش ديور بيهم سنين غادا تقمي وراد كيسني بقى كرانيان غير يد ربي السلدان فوغن نسان غير غداو الزيتون غادي نيني ولا تروانسن افقير ولا يسفلين الدور در والو مسكين حالة الله الين الدراري مزينين لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا شكون يفري هي الخير خير رسول الناس ورين نقص نقص نسال غص خير هي الخطر هكا ولا في سميتو في عندك حتى صور السيدة ناصر التي هذا بقى فين يسكن هذا هنا الشيء لا طول مزيان مزيان يبان الصورة يبان السنة ديالها خير هذه هي الخطر شر العائلة هذا كنا تسوال كنا هذا سقر بين يا لا بديت تساولتي اللي ميك الاستغاثة. الإسلام. الناس ما عندهم فين يسكنوا مازال. ما بقى عندهم فين. شنو غادي لهم؟ راه كلشي هادشي راه باش ما عندهم فين يسكنوا مازال. الناس راه مضرة. سير سير اخي. سيدي حتى طول. تدوري اللي غير كان. تادو. صحيح. هادشي ما بقى فين يسكنوا زعما ما عندو حتى فين يزيدو. أمي ما مين نباتو في برا. زغيد تحس في الزنطاني هنا. زنطان. زالت هذا بحال بيصدق. اي بس. لا بغيت الناس راه على كلشي زعما. كلشي راه هنا الحاجة اختزاك بزاف. حتى الخطر لا ماشي زعما شوف هنا راه مابقاش فين يسكنوا ديك الشارع ما عندهمش. شد مزيان. الناس راه ما عندهم فين يسكنوا. هنا ما عندكش فين يسكنوا. هنا عندهم. سيدي لا شوف هادي راه صافي قريبة هنا بقات غير 5 دقايق راه يطيح هادشي. ما كانش البرد مشى في كلشي مشى. كانت لا هاديك البلاصة بحال نفس الطريقة كلشي. والله حول ولا قوة إلا بالله. شوف هادشي راه ما عندو فين يسكن. ها الخطر إذا ها ولا حول ولا قوة إلا بالله. عندهم فين يسكن هنا ما بقاش فين يسكن ما نكذبش عليك. لا غادي تزداد. يا خالي هاد السيد هذا. الجاز المقام. الجاز المقام خالي. خلاص اللي كسبت صافي تفتح. سير تفتح. حلو. نشوف مازال شتي كي داير؟ من هنا طلع من هنا حتى هنا راه كلشي هنا. إلا لقيتو مصور من هنا من هنا هذا الشيء بزاف. باش كطلع شوية من هنا مابقاش غير غادي ندورو من فوق ونشوفو من تحت. باين الفيديو. تقدر تحبسو كندورو من الجهة الاخرى. ايوا كذا انا لا سول الخاطر ودي. لا سول. دوينا على الخطر. هنا باش تشوف من هنا تجيك الصورة واضحة من هنا. تجي من هنا باش تشوف. هاد الناس اللي لقاو فين يسكنوا مزيان، كلشي طايح كلشي. اسمع الماء دابا راه كيضيع دابا، الماء راه تحت راه هذا الشيء كله طاح. كلشي هادشي. نهار ثقيل قبل الحمد لله. السلام عليكم. تشقين كرجو كنت بزاف. واهلي تدخل في هذا البيت. ادخل. اخرج عن سوق السوداء. هنا كلشي مشى. سير داخل سير من هنايا ودخل هنا ما بقى فيني. باقي كيتيخ ما سمعتي. شي ديال البيت هذاك راه كلشي مشى. هذيك راه باقي كطيح هذيك. حاول تحملها. هي راه تحمل. القلب غير درك طاح. الخير ولا الا الخطر هكا وسولي قالت لي الحاج يا استوان. لا البيت راه هذه مريضه هذه. كله يتشخص هو لا حتى هاد هيدي ريم كلشي فين البيت هذا بيت. السلام عليكم. جاكم ربي. الحمد لله. كش مذكر شيء هنا كان تفاوت. إلا حتى كله تدعي سلام. مشى كلشي ما بقى والو. ما حتى البيتور غتصلح زعما ما غايسالي. لا والو كان هنا ما كاين عندو وين الناس مازال. نتمنى ان شاء الله اي شيء الفيديو هذا المسؤولين ان شاء الله غادي نسير. لا غير نوري ما كيسون سكال والو. لا او كل الخير هذه لا الخطر. تشوف صافي تهز ولا يسمى السودان الخيرة زويد سودان غباركو اللي تاشكا صافي كاين السلاس الصير اللي زد الزنزان زيد المنطقة تشهاطه تقلم اللقاء اتنداتا. الحمد لله. هذا اللي كانوا طيبوا في الليل الحمد لله. نعم على لقدا فوق غير فوق غنسير غير غما هذاك يعني لكن التراكس مشى للخوارج اودي داير. لا قوة لا حول ولا قوة. نصيب كاع من صار هذا الجيل. كلشي الناس الله يسلمنا ناس. الله بحال بحال كلشي. لا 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 حتى الكوزينة ستين تكا حتى الكوزينة ستين تكا الكوزينة ستين تكا ما بقاش الكوزينة راه صافي صافي. دابا في الخطر شتي هاد السيد الا داز من هنا هذيك شتي هادشي الا كان شوية كيبان بحال والو طيح لك. هذا غير بحال راه دابا يقدر يطيح. هذا حرام هذا ما يبقاش يقدر يطيح. هذا شوف شوف ها هي جاية هي جاية. هاي. الحيدة بزاف خطر. حاليا راه في الخطر. ها هو غادي، ها هي طيح دابا، صافي ما بقات ليها الا طيح، ما بقى ليها والو. يكون لقيت غير شي عصا بحال هكا. ما داكش كيفاش، ها انت. انا كاين كاين شي غير الا فين غتنعس؟ الله يهديك، اش غتنعس في الخطر والله يدير. غادي يرسلوا ويتساعد. انا ما عندكش فين نعس دابا، قلب على اصبر، راه بعدا تيجيبوا الناس شي كيطون ولا شي حاجة، يجيب الله شي ناس، ما نبقاش فين الناس. عند العائلة كيسينا هنا. القنطه ما نقدر غير. دابا هذيك القنيطه، هذيك القنيطه اللي كون لقيت شي عصا نحركها كاع. تحلها اللهم دير شي عصا وتطلع. ما راه تهليك اصاحبي، راه ما غاديش تبقى.